صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. بطبيعة الحال اليوم هو اول يوم رمضان، الله يتقبل الصيام لينا ولكم جميع امه محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم غادي نبدا ان شاء الله بالحريره. راكم عارفين ضروري الحريره كتكون في الطبلة المغربية بطبيعة الحال. المهم تدوش على ديك الكوكوت، راه عندها يد ويد، لا راه عييت ما نصيبها والو. واش بغات تشد ليا؟ المعلم قال لي راه مبقاتش باغا تشد ليا اليد في هذيك البلاصة. المهم ما عرفتش، تتقول لي في ال commentaire شنو السبب. ما عرفتش، واقيلا من الماء ديال الروبيني. انا شكيت في الماء ديال الروبيني، ديك البلاصة صافي ما بقاتش كتشد ليها ديك البياسه صافي. المهم ديوش ليا على الكوكوت ديالي، راها كطيب زوين وكتخرج ليا البنه، يا سلام. داكشي علاش كنطيب فيها، والله ما سخيت بها. قولوا لي واش نتوما بحالي ما كتسخاوش بالكوكوت ديالكم اللي اول مرة كتشريوها؟ بطبيعة الحال انا بعدا ما سخيتش بها. المهم هنا درت مطيشه déjà حكاها، déjà مطيبه وحكاها هكا حاطها في الفريغو. درت شوية ديال الحمص، شوية ديال العدس. المهم انا الطريقة ديالي ديال الحريره كنجمع كلشي وكنسد الكوكوت بلا ما نبقى نزيد هادي دير هادي. المهم انا كنسد كلشي وكنجمع الكوكوت ديالي صافي وكنسد عليها. المهم انا غندير واحد شوية ديال الكرافس بطبيعة الحال، وهنا ضروري كندير واحد جوج عويدات ديال الكرافس هكا. المهم كيبننوا لينا الحريره بطبيعة الحال. المهم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ غير سكتوا خلاوها على الله وصافي. عرفتي هاد الاول ديال رمضان نسيت كلشي، كلشي نسيتو. كنسى الحاجة وكنرجع كنتفكرها، جاب الله كنتفكرها وكنرجع نديرها. هانتوما غادي تلاحظوا معايا في هذا الفيديو اي شحال من حاجة نسيتها ورجعت تفكرتها وعاود درتها بطبيعة الحال. المهم انايا جمعت كلشي المقادير كما قلت لكم، درت جهد كاس صغار ديال الزيت بحال ما هكاك. المهم انايا زيت العود تقادت ليا مع رمضان، باش تعرفوا اختكم تقادت ليا مع رمضان. وكاينه زيت العود صراحة كتجي فيها الحريره زيت العود زوينة، كنديرها هكا خليط ما بين زيت العود وزيت العادية. المهم انا التوابل اللي كندير انايا كندير البزار وهكا الخرقوم والسكنجبير فقط. هنايا غتلقاوني نسيت الملحة، المهم تنرجع ليها وغادي تشوفوني انني رجعت ليها ودرت الملحة بطبيعة الحال. المهم انا كندير التوابل ديالي كما قلت لكم، غير العطريه ثلاثة اللي كندير، البزار والسكنجبير والخرقوم. وهنايا غادي نشعل على الماء المقراج بطبيعة الحال يسخن باش هكا نروي بها الحريره. المهم normalement خصني ندير المقراج هو الاول انا مشيت درت الكوكوت هي الاولى، عاد درت المقراج. وما ديوش عليا، شوفوا راني صايمه، ديوش عليا. هنايا غنشارك معكم بطبيعة الحال مسيمنات معمرين ديال الفران، كيجيو ساهلين صراحة رطبين وبنان. المهم انا كندير شوية ديال الفينو، عندك الفينو ديري، ما عندكش هاد المقادير هادو ديري فيهم غير الطحين فقط. المهم انا شوية ديال الفينو، بطبيعة الحال الطحين كيكون غالب على الفينو. المهم انا كنتقاسم معكم داكشي اللي درت في الفطور ديالي المتواضع. المهم انا ما تنساونيش من like الفيديو، كذلك تبارطاجيوه ليا مع الحباب ومع الصحاب، هكا في الفيسبوك، في الواتساب، في statut ديالكم. اللي ما له هزوا الرابط ديال الفيديو حطوه عندكم فيما كنتو، حطوه عندكم. المهم انا عندي شوية ديال الملحة، وغندير هنا معلقه صغيرة ديال الخميره، جهد راس معلقه بحال هكا. المهم بغيتي ديريها ديريها، ما بغيتيش ديريها ما ديريهاش. المهم اللي بغى يدير طريقتي يدير طريقتي. هنا شوية ديال الخميره ديال الحلوة، وهنا غادي ندير شوية ديال الخل. بطبيعة الحال الخل كيهشش العجينة ديالنا وكيخليها رطبه وكي l'éponge بطبيعة الحال. هنايا ما تنساوش معلقه صغيرة ديال السنيده راني درتها صافي. المهم شوية ديال الملحة، راس معلقه ديال الخميره ديال الدار، شوية ديال الخميره ديال الحلوة، وشوية المهم جهد معلقه صغيرة ديال الخل على حسب العجينة ديالك واش قليله ولا كثيرة. المهم هنايا غادي نجمعها بالماء دافي. العجينة خصها تكون رطبه بحال كتلصق، المهم ما تكون قاصحة ما تكون ديك رطبه بزاف، المهم كتكون كتلصق لك في اليد ديالك في الصبع ديالك بطبيعة الحال. المهم انا غنجمعها عادية، ما غاديش ندلكها مزيان لان غنخليها ترتاح. داكشي علاش عجنتها هي الاولى باش نخليها ترتاح مزيان، باش هكا نلقى العجينة ديالي تكون طرية وزوينه وتسرح ليا هكا في طاولة العمل باش انني نخدمها ونعمر بها الحشوه ديالي. وهنايا كذلك غنتقاسم معكم واحد الحشوه بنينه، بحال راكي معمراها بالحوت وانت ما معمراهاش بالحوت. المهم حشوه زوينة وبنينه وديال الدراوش بطبيعة الحال. كي داز الصيام ديالكم النهار الاول في رمضان؟ كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنقول لكم من هنا عواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم الصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اللي ما قلتليش عواشر مبروكه غير يعذرني، راه كانوا عندي ظروف. داكشي علاش اللي باركت لي راه باركت لي، واللي ما باركش لي غير ضرني. المهم ضروري الوالدين حنا راه ما غاديش نساوهم بطبيعة الحال، واللي ما باركتش ليه غير يعذرني، راه كانوا عندي ظروف. داكشي علاش راه ما كنساليش، والله ما كنسالي، لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي عنده الوليدات راه ما كيساليش. المهم هنايا ضروري غنديرها في دوزت هكا في شوية ديال الزيت ودرتها هكا في بلاستيكه وغنخليها ترتاح. وقت ما ساليت ليها بطبيعة الحال راني غادي نرجع ليها، غادي نغطيها بهكا بواحد الزويف ونخليها ترتاح ونمشي نقضي شغلي بطبيعة الحال. هنايا غادي نكمل الكوكوت كيف قلت لكم. هنايا راني نسيت الملحة، راني قلتها لكم نسيت الملحة، رجعت درتها بطبيعة الحال وخليوها على الله وصافي. والله الا عرفتي نهار الاول رمضان ما عرفتش شدتني الدوخه والتلفه، تقولي غندوز امتحان. هنا راه نسيت البصله، راني كنروي في الكوكوت بالماء. ايوا شوية قلت هدا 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 راني نسيت البصله، ما حكيتها وما حطيتها في الكوكوت نسيتها والله الا نسيتها. خليوها على الله وصافي. نهار الاول رمضان مع الصيام والوليدات والشقا وهادي، والله العظيم الا نسيت شحال من حاجة نسيتها في هذا الفيديو. دابا تشوفوا معايا انني شحال حاجة نسيتها. ها خليوها على الله وصافي. واش نتوما بحالي ولا غير انا؟ بحال كندوز في امتحان. المهم انا غادي نحك البصله ديالي، عندي ال hachoir فيا ما يديرها في ال hachoir، ولكن بلاش عاوتاني هز ال hachoir عاوتاني خصك تغسلها. اللهم بصيله وحده هكا غادي نحكها وغادي نحطها في الكوكوت كما كتشوفوا. المهم انا غنجيب الكوكوت عندي باش بلا ما نبقى غادا جاية البوطه هكا صافي. هنايا غتلقاوني غادي نحط البصله ديالي صافي. وهنايا كنزيد واحد شوية ديال الحكمطيش، انا déjà دايرها في هكا في السيليكون وحاطاها في الفريغو كويرات هكا، درت واحد جهة 2.5، المهم غير صغيورين صافي. ودابا غادي نحط الكوكوت ديالي طيب بطبيعة الحال، طيب الحماص والعدس. ومن بعد ايوا الله يحسن عوانا العيالات، حنا الشقاره ما كيساليش صراحة، منا كلشي منا الفطور منا كلشي. ايوا الله يجعلها من الحسنات ديالنا يا ربي امين. ايوا ما حيلتك الصيام، ما حيلتك طياب الفطور، ما حيلتك الوليدات، لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا صافي. هنايا غنتقاسم معكم الحشوه اللي غادي نعمر بها المسيمنات ديال الفران. هنايا اول حاجة غادي نقطع البصيله كما كتشوفوا. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي هاني؟ كي داير الجو عندكم؟ حنا راه غير الحرارة، ما نعاودش ليكم. اللي عيطت عليه تيقول لي راه عندنا الشتا، الشتا عندكم في الداخل، حنا في الجنوب ما كايناش الشميشه والحرارة ديال التخمال. صافي. هنا كما كتشوفوا راني قطعت واحد البصله، جهد بصله متوسطه بحال ما هكا صافي. وغنقطع معاها واحد الفلفله هكا صغيرة، ما غاديش نكثر لانني دايرة غير شوية ديال المسيمنات، ما مكثراش، غير جهد هكا باش نفطروا باش ياكلوا الوليدات الغد ليه صافي. ايوا ما تنساونيش من like الفيديو، اللي ما دارتش ليا ال like تهبط ودير لي واحد ال like الفيديو باش هكا يطلع الفيديو ويشوفوه ناس جداد بطبيعة الحال. واللي الا كنتوا اول مرة كتشوفوا هذا الفيديو ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس حتى يولي اسود باش هكا اي فيديو حطيته في القناة يوصلكم بطبيعة الحال. ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم ومن اللايكات ديالكم وكذلك من الكومونتات ديالكم. كما قلت لكم هنايا انا راني زدت واحد الفلفله صغيرة غادي نقطعها هكا صافي، وغنزيد على البصله. وهنا غادي ندير شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار فقط وشوية ديال الزيت. هادشي اللي غادي ندير في الاول حتى طيح ليا شوية البصله، عاد غادي نزيد المقادير الاخرين بطبيعة الحال. ياك نتوما هانيين كلشي بخير، انا في مندوي ونبقى نسلم عليكم. ايوا صافي. هنايا غادي نحط المقله ديالي باش طيب هكا طيح شوية البصله، عاد من بعد نزيد المقادير الاخرين. هنايا كما كتشوفوا من بعد ما ارتحت ليا العجينة، هنايا غادي نديرها كويرات. يلا خليكم مع الفيديو ما تمشيو فيه. هنا كنقول لكم ما تمشيو فين، راني غنكمل لكم التتمة ديال هذا الفيديو باش نوريكم الحشوه اللي استعملتها في المسيمنات المعمرين ديال الفران، وكذلك غنشارك معكم الحريره ملي طيب ان شاء الله وندورها معكم طبيعة الحال. ما تمشيو فين، غنكمل لكم التتمة ديال هذا الفيديو. صراحة ما بغيتش نطول عليكم فيديو، داكشي علاش قلت علاش لا ما نقسموش على جوج فيديوهات، نحط لكم فيديو دابا ومن بعد غنكمل لكم الفيديو الثاني، غير سمحوا لي بزاف. يلا الى فيديو قادم، دمتم في رعاية الله، مع السلامة. ما تنساوش راه فيديو قادم ان شاء الله غنحطو مورا هذا الفيديو ان شاء الله باش نوريكم الحشوه. وما تنساونيش من like الفيديو، وكذلك تبارطاجيو مع الحباب مع الصحاب في الواتساب، في الفيسبوك، في statut ديالك ديال الواتساب طبيعة الحال. الى فيديو قادم ان شاء الله، دمتم في رعاية الله، مع السلامة.